السلام عليكم الإخوان، كي جايين بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كما شفتي في العنوان، كما شفتي في المينياتير، يقدر توصل الأرباح ديالك حتى 400 دولار، 80 ألف ريال ديالنا، من هذا الموقع اللي موقع صادق صادق جدا. وانا شخصيا ما سحبتش منوش، ولكن كاع الناس تشكروا فيه، قلبت عليه، كاع الناس تشكروا فيه مزيان. غادي نشرحو ان شاء الله اليوم في هذا الفيديو هذا من الاول حتى الاخر، وكاع الخبايا اللي فيه، وطبعا د الحوايج اللي كاين بعض اليوتيوبرز الله يسمح ليهم تيكذبوا على الناس وتيقول لي لا راه كتربح من هنا وكتربح من هنا. المهم حنا غادي نوريك الطريقه من غادي تربح، والطريقه اللي غادي تضيع عليك غير الوقت. الفوني تخلي البلايص اللي يقدر تربح منهم من هذا الموقع، والبلايص اللي ما غادي تربح منهم تالي غادي تبقى تضيع فيهم غير الوقت. الا بغيت تعرف بزاف كيفاش تربح 400 دولار في 15 يوم، بقى معنا في الموقع وتابع الشرح حتى للنهايه باش تفهم مزيان. قبل ما ندوزو للشرح غادي نشرحوا لكم هاد الواجهه اللي كاينه دابا، اللي كتحرك قدامكم دابا. كما كتشوفوا كما كتشوفوا كاينين هنا تقريبا 50 واحد، تيكون 55. المهم 50 واحد وخمسة تيكونوا في الاحتياط. هذا الموقع تيدير كل 15 يوم تيدير مسابقة. دابا انت كتكون مقيد فيه، تكون عندك الاحالات صيفط. المهم هادشي غادي نشرحوه. المهم انت تكون مقيد فيه كل 15 يوم كتدخل لهاد المسابقة، وإلا دخلتي لهاد المسابقة وغادي تدخل ليها، الا كنتي خدام مزيان وتبعتي هاد الاستراتيجيه اللي غادي نقول لك، وتبعتي هاد الطريقه اللي غادي نشرح معكم، كون على يقين غادي تربح. المهم تربح 5 دولار، تربح 20، 25، باش ما اجتهدتي غادي تربح مزيان. علاش قلت لكم 400 دولار؟ شوفوا في هاد الاولاني هذا ما عرفتش من الدنمارك هادي ولا ما عرفت، باش تعرفوا بلي انا موقع صادق. شي كاع الرايات، كاع سميتو الرايات تاع ديال الدول كاينين. تشوفوا هذا مع الدنمارك ولا السويد، هادي ما عرفتش من الرايه هادي 400 دولار. شتا هاهي غنكبروا واحد شويه. هيا بغيز يسيد ما سميتو العمله تاع الدولار 400 دولار، الثاني 300، الثالث 150، هذا 100، هذا 80، هذا 50، هذا 25، هذا 50، وانت غادي غادي حتى الاخر. اخر واحد عنده 2 دولار. وكاينين 5 في الاحتياط. يعني هاد ال5 في الاحتياط يقدر مثلا النقاط ديالهم يطلعوا على مثلا لهاد الاخر. واحد من هاد ال5 يطلعوا النقاط ديالو لهاد الاخر، يطلع حتى هو يربح 2 دولار. يعني هاد الموقع باش ما خدمتي عليه باش ما كتربح. وكما كتشوفوا ها هما كاينين رايات المغرب فيها عمر. عمر سميتو يجي في الاخر. كاين هاد حسني بيربح 2 دولار حتى هو 11. كاين واحد المغربي بان ليا حتى هو في الفوق، هو محمد فاضل حتى هو 15 دولار. وكاين هاد حمزة زلط، هذا حتى هو هاد اليوتيوبر حتى هو تشرح هاد الموقع، حتى هو 25 دولار. باش تعرفوا بلي الموقع صادق صادق جدا. المهم بلا ما نطولوا الشرح، الرابط ديال الموقع غادي تلقاوه في صندوق الوصف. غادي تكليكي عليه. من بعد ما غادي تكليكي عليه غادي يطلع لكم الصفحه بهذا الشكل هذا. ها هي غادي يطلع لكم الصفحه بهذا الشكل هذا. غادي تنزل لتحت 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 حتى تلقى جو سوي با ان روبو. انا ماشي روبو. غادي تكليكي على هاد العلامات الصح، بيطلعوا لك شي تصاور. كنظن كلشي تعرف كيفاش دوز هاد الكاباتشا هادي. غادي دوز الكاباتشا، ومن بعد ما غادي دوز هاديك غادي يعطيوك شي تصاور. غادي تكليكي عليهم. غادي دير انقر هنا للمتابعه بهذا الشكل هذا. تيطلعوا لك هذيك الصفحه نيت. غادي تنزل عاوتاني لتحت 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 لتحت. غادي يعطيوك هنا لي سكوند. غادي تسنى واحد شويه. من بعد ما غادي تسالي هذوك لي سكوند غادي دير الحصول على الرابط. وغادي يدوزوك للرابط ديال الموقع. غادي يطلع لكم الرابط ديال الموقع بهذا الشكل هذا نيت. غادي تجي لهاد الشريطات الفوق. غادي دير روجيست. كما كتشوفوا انا طلعوا لي الجيميل ديالي والكود، حيت ديجا مقيد.
نتوما ما غاديش تطلعوا عليك الا درتي غوجيست، غادي دير في الفوق هنا الفوق غادي دير السميه. عادي هاد التقياد ساهل، الموقع ما تحتاج زعما غادي دير السميه، غادي دير الجيميل ديالك اللي خدام به، حيت غادي يوصل فيك واحد الكود باش دير، غادي تفيريفي الموقع، غادي دير الكود وغادي تعاود دير الكود. لواحد الاشاره السميه مثلا الا درتي السميه وتقيدتي ودرتي هاد الكاباتشا عاوتاني، درتي هاد علامات الصح ودرتي هاد جو سوي ابروب دي روجيست وما دوزوكش، تثبت لي السميه. اكثريه الناس اللي تيسولوني تكون هي السميه هي اللي تكون معاوده في الموقع، حيت الموقع تيستعملوه الناس بزاف، تكون معاوده هذيك السميه. مثلا تدير حسان ولا تدير يونس وتتزقى قدام هذيك يونس دير مثلا دوبل اكس زيرو ولا دوبل اكس ولا شي حاجه، المهم شي حاجه ديرها قدام هذيك السميه وتتنزل وتدير غوجي وتتقيد عادي، كتقيد تدوز عادي. غادي نرجع انا باش نتقيد باش ندخلو للموقع. كما كتشوفوا فاش كتقيد وفاش تدير غوجيس صافي تسجيل الدخول، تترجع لهادوك الشريطه تدير لوغين وتطلعوا لك الكود ديالك والجيميل. تدير هاد الكاباتشا د جوجل ولا هاد الكاباتشا الاخرى، مثلا نديرو هاد الكاباتشا د جوجل جي سوي با ان روبو هاد الثاني، وتدير لوغين وتدخل للموقع عادي. نتوما فاش كتدخل للموقع اول مره تيطلعوا لك واحد لابال تيقول لك فيها عطينا الكود، صيفطنا لك الكود للجيميل، تترجع للجيميل ديالك اللي تقيدتي بيني، كتدخل ليه كتلقى واحد الميساج جا. ما لقيتش داك الميساج دير كيف بغيت نوصلها لكم، جر الشاشه لتحت باش يعاود يدور عاوتاني كي تنقولوا حنا، يعاود يدور داك الجيميل ويطلع لك الميساجات الجداد. فاش تطلع لك الميساج كتلقى واحد الكود كتورك عليه مزيان تتكوبيه، تدير ليه كوبي وكترجع للموقع وكدير ليه كولي وكدوز تيطلعوا لكم سميتو الصفحه بحال هكا. الا بغيتي الموقع بالعربيه، حيت الموقع ما تيدعمش العربيه، الا كنتي خدام بالبيسي غادي يدعم لك العربيه، كنتي خدام بالتليفون ما غاديش يدعم لك العربيه. غادي تشارجي متصفح ياندكس، وغادي دير في جوجل طريقه اضافه الترجمه لجوجل كروم، وغادي يعطيوها لك وغادي دير اضافه في هذاك هذا المتصفح تاع ياندكس. من بعد هادشي زعما هادشي الا بغيتي كاينين بعض الحوايج بغيت ترجمهم تدير الترجمه تترجمها لك بالعربيه. المهم حنا ان شاء الله محال غادي نحتاجو، انا ترجمت وعرفت بزاف د الحوايج، ولكن الا بغيتي ترجم انت ترجم معروف اش كاين. من بعد باش يطلع لك الصفحه بحال هكا، كتجي لهاد الشريطات اللي اللي واقيلا على اليمين ديالكم، اللي على اليسار ديالكم، وكتلقى هاد الداشبورد وكتلقى فيوز ادز واوفر سميتو. غادي نبداو حنا من الفوق، غادي نجيو لهاد فيو ادز، غادي نكليكيو عليها وغادي نديرو سيرف ادز. الا درتي سيرف ادز تيطلعوا لك الاعلانات كما شتي، تيقول لك هاد الاعلانات دوزتهم مع الصباح وتدوز واحد ساعتين 3 ساعات وتطلعوا لك اعلانات اخرين. تدير تكليكي الاعلان، كتسنى 30 ثانيه، تسنى 30 ثانيه وتترجع تيقول لك عطيناك واحد 2.8 ساتوشي. هيا غادي نديرو راه نيت فهاد الاعلان هذا اللي طلعوا لي جديد، غادي نكليكي عليه كما كتشوفوا. غادي نتسنى واحد شويه، من بعد ما غادي تكون داز 30 ثانيه حسابك ميزانك غادي نرجعو وغادي نلقاو بلي دازت 2.3 ساتوشي كما لاحظتوا. وغادي ندوزو على دوك الاعلانات كاملين، وكتلقى الصفحه الثانيه حتى هي كدوز لها حتى هي الاعلانات ديالها. وكنعاود نرجعو، غادي نرجعو عاوتاني للشريطات وغادي نمشيو نديرو فيوز ادز وغادي نديرو ويندوز ادز. حتى هي دوزتها مع الصباح، غادي نلقى شي اشاره اخر تزاد عندي، هو هادو كاع دوزتهم. غادي نلقاو هاد الاشهار غادي نكليكيو عليه. السيرف ادز تيكون فيها لي سكوند، تيكون فيها الثواني 30 ثانيه 20 ثانيه. هاد
ويندوز ادز تيكون فيها هاد الشريط اللي الفوق، هما شفتوه كتشوف الشريط اللي الفوق، تنتسناو تيدوز حتى يسالي. فاش تيسالي تنرجعو وكدوز لنا الساتوشيات ديالنا. كذلك تنبقاو عاوتاني مع ويندوز ادز حتى هما كاع هاد الاعلانات كاملين تندوزوهم، ملقيناش شي صفحه اخرى تندوزو ليها، تنعاود ندوزو عاوتاني نرجعو عاوتاني الشريطات ديالنا الفيديوز ادز، نعاود نمشيو للفيديو ادز، نديرو فيديو ادز. هما سميتو كانوا شي 3 فيديوهات مع الصباح دوزتهم، وزادوا لي واحد الفيديو دابا حتى هو دوزتو، كتكليكي عليه حتى هو كتعطيوك لي سكوند هما كيبانوا لك كيساليو، كترجع كتلقى ساتوشي دازو. هاد فيديو ادز سالينا منا. كيف قلت لكم في الاول كاينين بعض اليوتيوبرز اللي تيكذبوا على الناس وتضيعوا عليهم وقتهم. اخويا ما بغيتيش الناس بغيتيها تربح، ايوا قول لها داكشي اللي كاين بلا ما تضيع على وقتها. هو الناس كاين الناس اللي مساكن بغا يربح ولكن تضيع وقته تيبقى تتفرج في هذا وما تبدا شي تجرب هذاك الشيء وما تلقاش خدام. يعني بزاف اليوتيوبرز الله يسمح لهم تيقول لك هاد الاوفر هادي راه كتربح، الخود هاد الاوفر هادي بلا ما تدخل ليها غادي تكليكو عليها بحال هكا يطلعوا لك هاد الاعلانات هنا هاد الشركات كتار بلا ما تضيع فيها الوقت. انا كاع هادشي هذا جربتو، كاع هادشي هذا قلبتو، وما خويا جبت نقول لك ما فيه لا ربح لا والو، والله ما فيه لا ربح لا والو. داكشي عاد قلت لكم الا بغيتي ديروا الترجمه، بغيتي تريان يانديكس ودير الترجمه، الا بغيتي تدخل تجرب. كاين اللي تيبغي يجي يحب بس يطلع يقلب هو براسو بيعرف، دخل دير الترجمه وقلب ودير هاد الاعلانات وقرا شنو هما الشروط كل اعلان وديرو وشوف حتى انت ما تعرفش تقليك الله اعلم، ما تعرف ما نكون انا ما عارفش علاش هذا. وكاينين بعد كاينين بعض الاعلانات اللي ما تيقبلوش ما خدامينش في المغرب، خدامين في الدول الاوروبيه والامريكان، اما بحال سميتو المغرب والافارقه ما تيخدمش ليهم. المهم هاد الاوفر هادي بلا ما تدخل لها الخوادري بلا ما تعيي راسك، بنادم يدخل لها ديك الفيديو ادز وهادوك خدامين مزيان. وكاين هاد الادفرتايز، هادي الادفرتايز يعني كليك عليها بحال هكا، الادفرتايز تطلع لك الا بغيتي دير انت بغيتي دير شي اشهار في هاد الموقع. الناس اللي عندها من الفلوس، انا دابا تنهضر مع الناس اللي ما عندهاش فلوس ولكن اللي عندها الفلوس تدخل في هذا الفيديو. الناس اللي بغات دير الاشهار كدير ريونيو از تيطلعوا لك واش بغيتي دير سيرف ادز ولا ويندوز ادز، هذوك الاشارات اللي دوز لا فيديو ادز كديرو كدير السميه، كدير حتى انت الشروط اللي عندك تدير نيكست وكتقيد. غادي ندوزو للافيليت. هاد الافيليت هادي هي اللي فيها حتى هي الطريقه ديال كيفاش تربح منها، حتى هي كتربح عن طريق الاحالات، حتى هي فيها الربح مزيان. المهم هاد الفيديو ادز والويندوز فيها شويه، هاد الافيليت فيها مزيان نشرحها حتى هي غندخلها وتفهموا مزيان. غادي نكليكيو على الافيليت، غادي نجيو الريفرنس. هاد الريفرنس هادي هي زعما الناس اللي مقيدين، ما كليكي مثلا انا بحال هكا غادي نشوف الناس اللي تقيدوا من عندي من الرابط ديالي. مثلا شي واحد تقيد عندك من الرابط ديالك وكان خدام تيخدم مزيان، تيتقيدوا الناس بزاف وتيبداو تيجمعوا النقاط. باش ما تيجمعوا لك النقاط تيطلعوا لك في هذيك في الاول، لا في الاول فاش هضرنا على المسابقه تطلعوا لك في هذيك المسابقه وكتربح. يعني النقاط تاع الناس اللي مقيدين من الرابط ديالك هما اللي تيزيدوا لك النقاط باش تربح في هذيك المسابقه. يعني باش ما كانوا هذوك الناس يتقيدوا عندك خدامين في هذاك الموقع تطلعوا عندك النقاط وكت عندك تكون عندك النقاط بزاف باش تربح اكثر، تربح 400 ولا 200 ولا 25. المهم هنا كتجي كتلقى دوك الناس اللي مقيدين عندك، كي قلنا كدير افيليت كدير ريفرنس كتلقى دوك الناس المقيدين تشوف هذوك الناس شحال تاع النقاط عندهم وشحال ربحتي انت من عندهم. هاد البرومو ماتيريال تنديرو برومو ماتيريال، هاد البرومو ماتيريال هي من انت تهز هذاك الرابط تاع الاحاله ديالك. مثلا فاش بغيت ندير انا كوبي لهاد الرابط الاحاله ديالي، كوبي هاد رابط الاحاله بغيت نشاركو مع الناس سميتو يعني كاع اللي تقيد بتلقاه في الريفرنس كي قلنا في الاول. بتلقى يعني انت الا بغيتي تنشر الرابط تاعك في الفيسبوك وبتنشرو في الواتساب وبعد الدراري وسميتو، المهم اي بلاصه كتدخل لهنايا تدخل لهاد البرومو ماتيريالز وكدير كوبي وكدير ليه كولي وكدير ليه شي مقاله ولا شي تصويره وكتنشر فيه والناس اللي دخلت من هذا الرابط هذا تتبقى خدامه، تدوز واحد 5 ايام ولا 6 ايام كتلقى هذيك الاحاله كتلقاها هنايا. يعني في الاول فاش كتقيد تكون بحال السليله الزرقاء هذه كتكون دابا زرقاء، ولكن فاش تقيد في الاول داك اللي تلقاه انت عندك هنا بالكري. يعني تدوز تيبقى خدام واحد 7 ايام
ولا باش ما خدام، يعني يقدر تكون 4 ايام ولا سميتو ولا 10 ايام، باش ما خدام تيخدم مزيان تولي زرقاء. يعني فاش تولي زرقاء تيولي عندك انت مسموح باش تبيعها. ديك الساعات انت كتكليكي عليها وكطلع لك لهاد السلة الفوق، وكتكليك هذيك السلة الفوق وتيقول لك شحال انت الثمن بغيت تبيعها. كتجي لهم انت مثلا تدير مثلا 2000 ساتوشي ولا 3000 ساتوشي، حيت 2000 ساتوشي كتساوي واحد الدولار. يعني كل يعني واحد السيد واحد تقيد عندك وبدا خدام، ولات هاد الاحاله هادي عنده خدامه ولات بالزرق، كتبيعها بواحد الدولار. وانت وشطارتك، يعني يقدر انت تشوف شحال من واحد يقدر توصل 50 واحد 60 واحد، يعني باش ما نشرتي هذيك الرابط ديالك مزيان تيتقيدوا فيه الناس غادي. وكاين مثلا نقولوا تقيد واحد 100 واحد اسيدي خدمي واحد 50 ما خدموش، طلع لهم الدم زادوا فحالهم، واحد 50 خدموا بقاو خدامين غيتباع ب50 دولار. 50 دولار خويا راه ما ساهلاش. بنادم غير طق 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 نشر ويمشي خدام ويتصنت يمشي خدمتو، ويجي نعم سيدي يطلع على هذا الموقع مره في هذاك الويندوز اد سميتو كدا يدور عليه مره، وهو خدام والنقاط تيتزادوا عنده والناس الاخرين تيتزادوا عنده حتى هما، وتتولي عندك الحظوظ باش تربح في المسابقه كثيره. يعني كي قلت يقدر توصل 400 دولار، يقدر توصل. هادشي باش زوين هاد الموقع. والموقع راه صادق داكشي اللي قلت لكم. تابوناو في القناة باش حيت غادي في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نوري الطريقة كيفاش دير، كيفاش تصاوب محفظة الباير، باش الا طلعوا عندي الفلوس في هاد الموقع. غادي ندير لكم شي فيديو اللي كيفاش الطريقة اللي غادي نحول انا من هاد الموقع للباير، باش تعرفوا. غادي نقول لك كليكي هنا دير هنا دير هنا، داكشي بالخشيبات ما عندك فين تلف. داكشي ما تنساش تابونا وبارطاجي هذا الفيديو مع الدراري صحابك اللي عرفتيهم تيقلبوا ريحهم على الانترنيت ويميتو راه هذا الفيديو صادق 100% وبلا ما تعذب براسك. وقت ما بان شي موقع جديد وشي حاجه زوينه راه غادي نشاركها معكم. والحمد لله حنا ما تنكذبوش على بالهم، تنقولوا بان داكشي اللي كاين، ما تنبغيش بان يرجع عليه الوقت ولا شي حاجه. كي قلنا غادي نرجعوا الريفرز هنا تتلقى فيه الناس اللي مقيدين، والبرومو ماتيريال كتكوبي اللينك ديالك وكتشاركو مع الناس. الماركت هنا فين تتلقى الناس باش بايعين الاحالات ديالهم. مثلا انت بغيتي تشريهم، كتشري مثلا بحال هاد الاحاله هادي دايره 1900 سميتو بياسك، وعنده سميتو كدا، وعنده سميتو عنده شحال من نهار تقريبا وقيلا خدام. يعني تيقول لك الا بغيتي تشريها كتكليكي تدفع عليه 1199 ساتوشي وكتشريها. وديك الساعات انت تشري هذيك الاحاله خدم عليها ولا سميتو تعاود تزيد طورها. مثلا انا شي تنقول لك انا بغيت المهم انا تنشرح لكم كيفاش فين تيتباع وراه الناس بلي حتى الناس راه كتبيع. تنديرو بحال هكا وترجعو وتنمشيو للهيستوار، نديرو الهيستوار تنشوفو واش فيها. الهيستوار ما فيها والو. تنديرو بحال هكا، نديرو البروفيل تتلقى فيه الجيميل، كتلقى فيه شونج باسورد، وكتلقى فيه الوايليت، وكتلقى فيه سميتو هاد الوايليت هادي. هاد الوايلات هادي هي فين كاينين هادوك المحفظات اللي تيدفع بهم هاد الموقع هذا، مثلا بيتكوين، ولا كاين البايل، ولا كاين الدوج كوين، وكاين يعني كاين بزاف الاثيريوم، اللايت كوين. يعني بزاف المحفظات، يعني اي محفظه صاوبتها تدير الرقم اللي ديالها، ولا العنوان ولا كذا اللي جايين في هذيك المحفظه. وكتقدر انا مثلا انا ديال الباير انا ديال هو ديال كما كتشوفوا هو ديال النيميرو ديال الباير دخلته. يعني انا يطلعوا عندي الفلوس في الموقع، ما نحتاجش يعني ديجا انا درت النيميرو ديال الباير، دغيا بغيت ندير التحويل وبغيت تحولوا لي الفلوس. داكشي علاش قلت لكم اشتركوا في القناه، حيت الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نديرو الطريقه كيفاش تصاوب الباير ودغيا تفعلوا وبداو يوصلوك فيه الفلوس. غادي نرجعوا للشريطات ديالنا وغادي نديرو لهاد الموغ. هاد الموغ هادي فيها فورس وفيها كاتش اكات. فيها هاد فوسط هادي اللي الاولانيه تنكليكيو عليها بحال هكا، نتسناو واحد شويه. هاد الفوسط هادي كل 60 ثانيه اللي هي دقيقه تعطيك واحد الهديه. يعني كما غادي تشوفوا غادي ندير غادي نكليكي عليها بحال هكا. غادي نتسناو هاد لي سكوند الفوق 6 5 4 هما غادي نجي كليكي هير كاتش.
غادي ندير هاد الكاباتشا وغادي ننزل لتحت، غادي ندير كلي من هنا. هما كما كتشوفوا 1.8 ساتوشي، بلا ما تعطيك 1.8 تعطيك 1.2، المهم بزاف تعطيو 1.8. يعني كل ساعه تدخل كتتراكا، يعني انت غادي تقول 1.5 ساتوشي ودولار ديال 2000 ساتوشي. باش بغيت نصور انا ما زيدني والو، لا باش ما دخلتي لهاد الموقع هذا تيتزادوا لك النقاط. هذوك النقاط هما اللي كي قلنا تيوليو عندك الحظوظ بزاف باش تربح في هذيك المسابقه. يعني ما تقولش انت هما دايرين هذيك واحد واش ماشي زعما انت باش ربحتي ديالك زعما باش ما خدمتي في هذا الموقع راه كتربح. وكما كتشوفوا هما لي سكوند هما كيدوزو، يعني بتدوز هاد 60 ثانيه، بتدوز هاد 60 دقيقه عفوا كي قلت في الاول 60 ثانيه هي دقيقه، 60 دقيقه اللي هي ساعه غادي دوز. وغادي تلقى عاوتاني عرض اخر غادي كليكي عليه وغادي تربح. وكما قلنا كما باش ما دخلتي لهذا الموقع واخا تدخل تبقى كتقلب مثلا في هاد الاوفر اللي قلت لكم ما غادي تضيعوا فيها لا وقت لا والو، تدخل ليها تبقى كتقلب تزادوا لك النقاط، تزادوا لك النقاط. هاد تدخل مره لهاد فيديو ادز، حيت كاين ما خا ساليتي الاعلان كتلقى اعلانات اخرين جداد. واخا طولنا الفيديو، واخا الفيديو طويل، ولكن راه شارحين فيه كلشي. يعني بنادم يدخل لهاد الفيديو بلا ما يدخل الفيديوهات بزاف الفيديوهات تيفهم شويه من هنا شويه من هنا شويه من هنا. غادي نرجعو صحينا كيبان لي هاد لي بار كاملهم ساليناهم. غادي نكليكو بحال هكا وغادي نجيو لهاد النقيطات اللي على اليسار واقيلا ديالكم مع اليمين. المهم ها هما في الجهه الاخرى غادي نكليكيو عليهم. غادي تلقى السميه ديالك باش داخل، غادي تلقى الجرس واللعيبات. هاد الجرس هذا مره تيجيو فيه ميساجات. دوك مره عاود طلع لي، حيت هذوك الميساجات مثلا كليكيت انا على هاد الجرس هذا كاينين هادشي هذا كاع ترجمتو، يعني ماشي زعما قاريين ولا حتى حنايا شويه وصافي. المهم دابا هاد الميساج هذا فيه كاتش كاع تيقول لك زعما القبض على القط، زعما بغيتي تشد القط. دابا هاد القبض على القط تيعطيوك 7 المشاش، تدخل الكود. يعني هنا فاش تبدا هاد المسابقه غادي ندير لها شي فيديو. دابا هاد المسابقه تقعد اسبوع، تقعد سيمانه. ودابا واقيلا راه بدات شحال هادي، يعني هي كتبدا هي صافي تقيدو كتحبس حتى تدوز السيمانه وتعاود يبداو عاوتاني مسابقه اخرى. اش بغيت لكم هاد الموقع فيه بزاف البلايص من تربح. داكشي علاش غادي نوريكم بلايص اللي غادي تربح منهم، والبلايص ما غادي تربح منهم راه غادي نقولهم لكم بلا ما تعرفوا. كتدخل تدي تويتر كتكليكي على هادشي تيكون بالزرق دابا، حيت المسابقه الناس خدامه دابا، يعني ما غاديش يبداو طالعين تيكونوا بالزرق. كتكليكي على تويتر كتدخل الصفحه ديالهم كتلاجم وكترجع وكتكليكي على هاد اللي لتحت، تكليكي عليه وتطلع لك واحد لاباج تيقول لك دخل فيها واحد الكود تيكونوا مقيدينو هنا. تيبان لك الكود هو اونطري لو كود باس كاتش. تتكليكي عليه كتليكوبي تدخلو تما وتيقول لك القبض على القط. اما باش تفهموا باش تزيدوا تفهموا غادي نديرو مود وغادي نديرو كاتش كات بيطلعوا لنا هما كما كتشوفوا. قال لك كاتش كات يعني القبض على القط. تدخل هذاك الكود تدخلو هنايا، ولا تدخلوا في هذاك فاتورك عليا تطلعوا لك هذيك تطلع لك الصفحه. وكتبدا كتشد تيكونوا 7 المشاش. دابا حنا مطلعين لي انايا 3، تكونوا 7 المشاش كل مش في نهار. تتشد عليه تتورك الا شديتيه كتربح 200 ساتوشي. وتدوز عاوتاني الاخر عاطين فيه 300، الاخر كدا الاخر كدا حتى توصل لهاد المالك. هاد الصفر هادي وصلتي فيه 1000 ساتوشي بوحدو. يعني انت مثلا الا شديتيهم كاملين سميتو يعني عندك واحد الدولار فسميتو. زائد هادوك الشيء، زائد الاحالات اللي تيكونوا عندك من ناس اخرين، زائد الا دخلتي ديك المسابقه. يعني راه بنادم راه يقدر يوصل لهاديك 80 الف ريال. انت 80 الف ريال بتصورها في 15 يوم، يعني ولا فتي صورتي غير 5 دولار راه غادي تزيد. المهم الا بانت شي حاجه جديده في هذا الموقع غادي نشاركها معكم. ما تبخلوش علينا باللي لايك والناس ولا عرفتي شي دراري صحابك تيقلبوا عليهم انصيصيفط لهذا الفيديو واشتركوا في القناه، ولا غادي يكونوا فيديوهات جداد ان شاء الله من المستقبل. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.